سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. مرحبا بكم sur la chaîne ديالنا. الى اول مرة تشوفوني ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كامل الجديد تاعي. Alors البنات، اليوم حبيت نشارك معكم هاد la vidéo تحضيرات العيد. يعني كنت خرجت البارح، درت shopping تاعي للعيد وبديت في التحضيرات الاولى يعني للعيد، وان شاء الله راح نشارك معكم مقتطفات من التحضيرات تاعي. وبلا ما نطول عليكم البنات، خلونا نبداو مع la vidéo. Alors البنات، راح نبدا معكم بالمشتريات تاعي اللي كنت شريتها. Voilà البنات، يعني جبت الحوايج للخرجه وجبت تاني جبه للدار. هذه هي البنات، يعني كامل في العيد عفوا نحبون هكذا نلبسو، نحبون نشرو حاجة جديدة للعيد. يعني العيد فرح، يعني راح هاد نهار كامل الناس يفرحوا، كامل الناس يشرو. ان شاء الله ربي يرزق كل واحد فيكم وان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا. Alors البنات، اول حاجة راح نعت لكم هاد الخمار، يعني جبته في الباج خفيف تاع الصيف. وجبت تاني هاد les sandales جايين كيف كيف في الباج ولا في ال marron clair ولا. المهم هاد الصندالة بزاف هايلة وجاية فيها talon يعني الصغير ماشي الكبير بزاف، وتاني confortable البنات، تقدري تمشي بها يعني ما راحش توجعك في رجليك حاشاكم، بزاف هايلة. هذه شريتها البنات 190,000 برك. Voilà البنات، والخمار كنت شريته ب70,000. وشريت تاني هاد ال bonnet اللي يديروه تحت، عفوا، ال bonnet اللي يديروه تحت الحجاب، هذا شريته ب30,000. وشريت تاني هاد l'ensemble جاي في ال vert clair، اللون تاع الصيف، بزاف هايل البنات، و même ال tissu تاعو بزاف خفيف وبزاف بارد. يعني في سخانه نحبوا نلبسو حاجة تكون خفيفة علينا. Voilà البنات، هاوليك كيفاش جاي ال col تاعو، وفيه تاني هاد l'accessoire هذا في ال doré، بزاف هايل البنات. وهاوليك le pantalon تاعو جاي شوية كلاسيك، يعني كلاسيك بارد هايل البنات. Voilà هاوليك كيفاش جاي في الرجلين. وراح نوري لكم تاني اللبسه اللي جبتها اللي راح نلبسها يعني كي نروح نغافر على la famille ديالنا. جبت بنات هاد البنطالون تاني جاي كلاسيك، هذا جبته في الباج. سمحوا لي على الاضاءة راهي تبان ظلمه، mais bon معليش. هاوليك البنات جاي كلاسيك خفيف تاني البنات، وال tissu تاعو بزاف هايل، يعني تقدر اي وحده فيكم تقدر تلبسوه، soit اللي دير الحجاب soit اللي ما ديرش الحجاب، يعني سروال بزاف هايل، انا عجبني. وتبقى كل وحده و le goût تاعها. وشريت معاه هاد la chemise جاية في ال marron، يعني ماشي marron foncé البنات، راهي برك تبان لكم foncé mais هي ماشي foncé. وهاوليك ال col تاعو البنات كيفاش جاي، وعندها تاني هاد les accessoires، يعني هاد l'accessoire زاد عليها النص، بزاف هايلة البنات، انا عجبتني ومازال نحددها باش تولي مليحة. يعني في الحانوت كانت كامل مرونة وتكمشت شوية. Voilà البنات، اصبروا عليا البنات، درك راح نوريكم كل حاجة كيفاش تتلبس. وشريت تاني البنات هاد البليغة للدار، جبتها في crevette، la couleur بزاف هايلة، وفيها هذاك ال motif بال doré، يعني même الجبة تاع الدار اللي جبتها هكذا في الكروفيت، la couleur بزاف هايلة وال tissu بارد بزاف. البنات يعني ما راح تحسوا بسخانه في هاد الجبة تاع الدار. شوفوا البنات كيفاش جاية في ال col تاعها، هبلتني بزاف بزاف، عجبتني البنات. وتاني هذه هي les robes اللي راهي tendance هاد العام. هذه البنات شريتها ب200,000، la chemise marron شريتها ب350، وهذاك عفوا نسيتو، هذاك l'ensemble ال vert البنات، واخيرا تذكرتو، نسيتو البنات، لا غير نسيتو سمحوا لي. هذاك شريتو ب250,000 برك. يعني حاجة ماشي غالية وحاجه تتلبس وحاجه مليحه، يعني نستفاد منها في الصيف. Voilà البنات، كما قلت لكم la chemise شريتها ب 350 والسروال شريته ب 250، هذاك الباج البنات. و les sandales كما قلت لكم شريتهم ب 190 الف. Voilà البنات، هاوليك l'ensemble vert كيفاش جاي كي تلبس البنات، بزاف هايل. وهاوليك هذاك le motif تاعو. هذا البنات راح نلبسو بالخمار يكون كحل ولا ال blanc، يعني même الصباط البنات نقدر نلبس حجاب كحل وصباط كحل، sinon حجاب ابيض وصباط ابيض. Voilà البنات، avec des sandales ولا des talons هكذاك. وهذيك la robe هايليك البنات كيفاش جايه، جاي style papillon، style فراشه، يعني فضفاض. Voilà، هاد الجبة يعني فضفاضة وتتربط من الداخل كي تلبس البنات، بزاف هايله. Voilà البنات، وهنا البنات حبيت نشارك معكم هاد le masque تاع النيله الزرقاء. يعني بديت بالتحضيرات العيد كما قلت لكم، بديت نحضر، يعني بديت نلتها شوية في البشرة تاعي et tout. هنا البنات، هاوليك واسمو ماسك تاع النيله الزرقاء. هذا جبتو البنات، يعني تاع البودره، ماشي هذيك اللي جاية مجهزه، يعني تقدري تجهزيه انت في الدار، سواء ديري له الماء الورد او بالحليب او بالماء عادي. Voilà البنات، هذه شريتها ب70,000 هاد الباطه، وهاي ليك طريقه التحضير. وشريت مع هذاك تاني الصابون تاع النيله الزرقاء، بزاف هايل البنات، يعني يبيض la peau تاعكم، بزاف هايل. انا لقيت عليه البنات صراحه، انا راني مداومه عليه، وان شاء الله راح تكون نتيجة افضل بحول الله. وهنا البنات جيت نحضر معكم الخلطة العجيبة تاعي. راح ندير هكذا مغارف تاع النيله الزرقاء في un bol، راح ندير له شوية قطرات تاع ماء الورد. هذه هي la recette اللي نعتمد عليها، يعني ما نحبش نديرو بالماء ولا بالحليب، يعني خيرت ندير ماء الورد احسن. و voilà البنات، هذه كانت la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم وان شاء الله تستفادوا منها كامل. واستناوني البنات في فيديوهات قادمة ان شاء الله، يعني راح نشارك معكم تحضيرات الحلويات وتحضيرات العيد et tout. ودوك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم البنات، ما تنساوش تدعموني في القناة هكذا باش تطلع القناة تاعي وتشجعوني ايضا. ودوك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، سلام.